مسكين الله يرحمه، موالف كنوريكم الحوت ياكم، موالف كنوريكم فيديوهات ديال الحوت. ها هما اليوم، ها شوفوا خوكم مسلم، شوفوا واخا يكون يهودي، واخا يكون كاسيحي، واخا يكون منين ما، شوف ترضاو. ها هو. مقتل هاد الشباب ما هو قمة في الحقارة والندالة اللي كتبين المستوى الفكري والحقد والغل اللي عايشة فيه في هاد البلاد المجاورة. سبحان الله العظيم، ما ذنب هاد الشباب؟ فقط تاهوا الناس على طريقهم كيلعبوا، ما هما مسلحين، ما هما حاملين المخدرات كما تيدعيو، ما هما يعني كيبين واحد الحقد وواحد الغل اللي واصله ليه هاد الدولة هادي. كيحاولوا ما امكن nous provoquer، يعني كيفتزوا المغاربة باش تنوض حرب وباش يوصلوا الاهداف اللي باغيين هما. الشباب قمة ديال الاخلاق وقمة ديال التربيه، دوك الوالدين اللي حرقوا قلوبهم ودوك الاطفال اللي خلاوهم ساكنين تما، لا حول ولا قوة الا بالله. هاد الحادثة اللي فاش شاف هاد الفيديو ماشي بزاف باش طرات، لان جوج ديال الشباب منهم جزائريين تخطاو الحدود وجاو حتى للعسكر، الحراس العسكر المغربي، ولاحظوا التصرف، يعني ماشي حتى شي بعيد بزاف باش وقعت هذه، même pas وقيلا شهر. شوفوا التصرف، انهم بقاو وحاضينهم عندهم باش يتيريو فيهم ويديروا ديك النداله. ولكن تربيتنا ماشي هكا. الناس كيبينوا باينين على حقد وغل باش توصل لواحد ما هاد السلاح، ما مهدك، ما حتى شي حاجه، توصل انك تيري فيه هكاك في ظهرو موراه. يعني vraiment شي حاجة اللي تتبين الغل ديال واحد باغي غير منين يدوز ليك، كيتسنى الفرصة منين يدوز يعطيك في الظهر تماما. كيعطي الدري مسكين خمسة القرطاسات في الظهر، فعلا الصعق من وراء، من الخلف. جيش ملكي، جيش ملكي، جاتنا واحد la vedette صغيرة دات علينا les cordonniers، ومن بعد اتصلت بكبيره، جات الكبيره، قعدت معنا حتى ل 11 تاع الليل. والتعليقات زعما لا حول ولا قوة الا بالله، كيتشفاو وشي تعاليق وشي زغاريت واللايفات زعما، وكيتشفاو في السيد مات، زعما لا حول ولا قوة الا بالله. يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار. كنا نريد أن يعرف الناس النوايا الحقيقية لمن هم يساكنوننا ويجاوروننا، ولله الحمد سبحانه وتعالى انكشف الغطاء.